السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة جايه لكم بوصفة سهلة ولذيذة وسريعة. صوص الكراميل لازم نعمله مع بعض، ده سهل جدا ومش مكلف خالص وحرام نشتريه من بره. بس لو لسه ما اشتركتوش في القناة اشتركوا، لو الفيديو عجبكم متنسوش اللايك. هنجيب حلة على النار او طاسة او اي حاجة بس تكون عالية، ما تكونش الحافة بتاعتها واطية. هنحط فيها كوباية سكر ونكون موطين النار، ونسيبه لحد ما يبدأ اللون يتكرمل كده ويعمل بني من عند الاحرف بتاعة السكر. اول ما يبدأ يعمل لون بني كده نبدأ نقلب فيه، لكن ما نقلبش قبل كده خالص. وطبعا زي ما قلت لكم النار تبقى واطية، ما تبقاش عالية علشان السكر ما يتحرقش. احنا عايزينه يتكرمل يدي لون بني فاتح. ويستحسن نحطه في حلة استانلس، يعني يفضل انها تكون حلة استانلس عشان نقعد نقلب بالمضرب كده، او بحاجة كده ايه نعرف نقلب بيها كويس. نفضل نقلب لحد ما السكر يتحول معانا لصوص، ما يتحولش ما يبقاش فيه حبيبات خالص. تأكد ان كل حبيبات السكر ساحت. هنضيف عليه كوباية من اللبن انا مدفياه شوية عشان خاطر يعادل الحرارة بتاعة السكر، وهننزله تدريجيا مش هنزله مرة واحدة. ونفضل نقلب لحد ما نخلط السكر مع اللبن اللي احنا ضفناه، ونتأكد ان كله بقى مزيج واحد. الاضافة بقى دي مكعب زبدة، هو الصراحة اساسي، بس اللي مش عنده زبدة خلاص مفيش مشكلة، مش هيأثر على الطعم. بس لو حطينا الزبدة بتفرق في الطعم، بتزوده بتديله طعم احلى يعني. ونفضل نقلب لحد ما نمزج المكونات كلها مع بعض، ونشيلها نسيبها تبرد شويه على جنب، ونفضيها في برطمان بقى عندنا كده، ونسيبه. كل ما نسيبه كل ما هيتقل. وبالهنا والشفا، بس كده.